يا الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوتي أخواتي المشاهدين المتابعين، أسأل الله أن يحفظكم وتقبل منا ومنكم صالح الأعمال ببركة محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. اليوم ورد سؤال من أحد الأخوة الأعزاء مرتضى الحلاق العامري، يسأل: هل يجوز تربية الكلاب، كلاب الزينة، الكلاب الأليفة في المنازل؟ يا أخوان، يجوز تربية الكلاب واقتناؤها، الكلاب الزينة وغير كلاب الزينة، في الحدائق الخارجية للمنزل. لكن يا أخوان، أرجو الانتباه إلى هذه المسألة المهمة. الكلب هو عين من أعيان النجاسة. الكلب هو عبارة أجلكم الله عن كتلة من النجاسة، وينقل النجاسة عن طريق الرطوبة. يعني إذا كانت إيدك أو كان عضو من أعضاء جسمك رطب، يجب أن تنتبه، لأنه ينقل النجاسة على أي شيء يمر عليه، يمر على الفراش، يمر بالحديقة، يمر على الأرض اللي يسير عليها. إذا كان الكلب أجلكم الله رطب، ينجس كل هذه الأشياء. لكن هناك مسألة: تستطيع أن تتعامل مع هذا الكلب وتلعب معه إذا كان جافا، وبشرط أن تكون أنت أيضا جاف. يعني يكون الكلب أجلكم الله خالي من الرطوبة. في هذه الصورة، عند ملامسة هذا الكلب أجلكم الله، لا تتنجس، لأن الكلب ينقل النجاسة فقط عن طريق الرطوبة. زين، كيف نتطهر إذا لامس الكلب أجلكم الله عضو من أعضاء جسمك، مثل لامس اليد أو لامس القدم أو لامس أي عضو من أعضاء جسمك؟ في هذه الحالة يقول العلماء: تستطيع غسل العضو بالماء مرة واحدة، ولا يحتاج أن تغسل كامل البدن. وبعد ذلك إذا غسلت العضو الذي لامسه الكلب عن طريق الرطوبة، بعدها تتوضأ بعد ما تزيل النجاسة من هذا العضو. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. لا تنسوني أنا ووالدي من خالص دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله